كلنا سمعنا أن الجن كانوا عبيدا للنبي سليمان عليه السلام وظلوا في الأسر حتى وفاته، لكن هل هذه القصة بهذه البساطة؟ ماذا لو أخبرتكم أن بعض الجن خططوا سرا للهروب؟ يخفي القرآن والروايات القديمة سرا يعطي هذه القصة الشهيرة منعطفا جديدا. دعونا اليوم نكشف عن هذا السر الذي سيذهلكم. وهب الله تعالى للنبي سليمان عليه السلام مملكة لم تعط لأحد قبله ولا بعده. كان البشر والحيوانات والطيور والجن الأقوياء خاضعين لأمره. يذكر القرآن أن الله سخر له الريح والجن المتمردين العتاه. كان هؤلاء الجن معروفين بتمردهم وقوتهم الهائلة. كان سليمان عليه السلام يوكل إليهم أعمالا تفوق قدرة البشر. كانوا يستخرجون الكنوز من أعماق البحار ويبنون القصور الرائعة، كما أن بناء بيت المقدس العظيم تم على أيديهم. لم يقبلوا هذه الطاعة عن طيب خاطر، بل بأمر من الله، وكل من حاول العصيان منهم كان يقيد بالسلاسل فورا. هنا يطرح السؤال: هل تجرأ أي من الجن على الهروب رغم هذه الرقابة الصارمة؟ القرآن لا يذكر شيئا عن ذلك، لكن بعض الروايات الإسرائيلية تروي قصصا كهذه، أشهرها قصة خاتم سليمان عليه السلام، والتي تقول إن شيطانا سرق ذلك الخاتم واستولى على مملكته لفترة. ومع ذلك لا يعتبر علماء المسلمين هذه القصص صحيحة لعدم ذكرها في القرآن أو في أي حديث صحيح. الحقائق القرآنية تشير إلى أن الجن كانوا تحت سيطرة النبي سليمان بالكامل، وأن هروبهم كان مستحيلا. إذن ما هو السر الحقيقي؟ الهروب الحقيقي لم يكن جسديا، بل كان حرية مخفية خلف ستار الجهل. ويرتبط هذا بالحدث المدهش لوفاة النبي سليمان عليه السلام. كان سليمان عليه السلام يعلم أن الجن إذا علموا بوفاته سيتوقفون عن بناء بيت المقدس، فدعا الله أن يبقى سر وفاته مخفيا عن الجن حتى يكتمل البناء. وعندما حان وقت وفاته كان قائما في محرابه متكئا على عصاه، وفي هذه الحالة قبض الله روحه. ظل الجن كلما نظروا إليه يظنون أنه منهمك في العبادة ويراقبهم، وبسبب هذا الخوف استمروا في العمل الشاق كما كانوا. ظلوا يعتقدون أنهم سيعاقبون بشدة إذا تكاسلوا قليلا. استمر هذا الوضع لفترة طويلة، وتقول بعض الروايات إنها دامت عاما كاملا. ثم بأمر من الله بدأت حشرة الأرض التي يسميها القرآن دابة الأرض تأكل عصاه من الداخل. وعندما أصبح الخشب أجوف لم يعد قادرا على تحمل وزن جسد سليمان عليه السلام، فانكسر، وبمجرد انكسار العصا سقط جسده على الأرض. عندها انكشفت للجن حقيقة أذهلتهم. علموا أن سيدهم قد توفي منذ زمن طويل، وأنهم كانوا يعملون كعبيد لأشهر في خوف من جسد بلا روح. كانت تلك هي اللحظة التي أدركوا فيها عجزهم وجهلهم وتحرروا من العمل. يقدم القرآن هذا الحدث كدرس عظيم، فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. إذن الهروب الحقيقي للجن لم يكن من سجن مادي، بل من ظلمات جهلهم. تعلمنا هذه القصة أن علم الغيب لله وحده، ومهما بلغت قوة المخلوق فإنه يظل عاجزا أمام حكمة الله وعلمه. كيف وجدتم هذا السر؟ هل ترغبون في سماع المزيد من هذه القصص القرآنية غير المروية؟ أخبرونا في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا للمزيد من الفيديوهات المشوقة.